كاين هاد الدائره اللي كتجي تحت من البراد، وهاد لي سوبلا هادو كيداروا اما تحت الطبيصلات، ولا كتخدميها كبر من هاد الشكل هذا، كتجي فوق البلاطو، لان حنا الصينيه المغربيه معروفه بالشكل الدائري. مره اخرى غادي نخدم لكم كاش بلاطو على شكل مستطيل. هذه وريتها لكم باش تخدموها على شكل دائري، وتخدميها من الاحسن بالكوردون. انا خدمتها لك بالصوف باش تبان واضحه، اما من الاحسن هاد اللوازم ديال الصينيه كيتخدموا بالكوردون. غادي نحتاجو الصوفه، كروشي ما يكونش غليظ بزاف لان الصوفه عندي هنايا ما غليظاش بزاف. بسم الله. اول حاجه غادي نخدمو واحد الدائره متكونه من 5 سلسلات، 2 3 4 5. نجمعوها بمنزلقه كالعاده. الاخوات اللي ما كيعرفوش شنو هي منزلقه يرجعوا للفيديو، راه الدروس الاولى كلها كاينه. نجمعوا بمنزلقه. غادي نحصلوا على هاد الدائره هادي غادي نعمروها ب 12 عمود بلفه. حتى هو راه الفيديو ديالو كاين. نطلعوا 3 سلسلات ديال الارتفاع. قلنا عمود بلفه كنطلعوا 3 سلسلات. 3 سلسلات ديال الارتفاع كيتحسبوا عمود، اذا غادي نزيد 11 عمود. 2 3 4 وإلا لاحظتوا كنخدم على هذا الخيط هذا باش نشدو باش ما يتنسلش ليا الخدمه ديالي. 5 6 7 8 9 10 11 12. دابا كملنا 12 عمود ديالنا. نقطعوا هذا الخيط دابا، متخافوش منه انا ثبتناه. نجمعو بمنزلقه كنجمعو ديما في هاد السلسله الفوقانيه اللي في السلسله ديال الارتفاع، السلسله الفوقانيه، ونسحبوا الخيط. هي منزلقه. دابا هاد السطر كامل غادي نديو تزايد. وراه واحد الاخت من بلجيكا، واحد الاجنبيه، طلباتني ندير درس على لي زوغمونطاسيون. ان شاء الله غادي نزيد واحد 2 دروس ديال التزايد والتناقص. نطلعوا 3 الاعمده. عفوا 3 سلسلات هي ديال ارتفاع. تزايد غادي نزيد حداها وحده. السلسله ديال الارتفاع كتشكل عمود، ونزيد حداها عمود، هي 2. ونستمر.
السطر كله تزايد. غير باش نسهل عليك، راه ما كنخدمش في هاد الفي هادي اللي الفوق كي موالفه، لا كنخدم في هاد الفراغات اللي هنايا. كملنا السطر ديالنا، نعاود فهاد الراس ديال السلسله ديال الارتفاع، السلسله الفوقانيه هي فاش كنسدو بمنزلقه. السطر كله مشيناه تزايد. دابا هاد السطر ان شاء الله غادي نخدمو في كل فراغ، غادي نخدمو 3. غادي نمشي معكم شويه باش تفهموا. نطلعو 3 سلسلات، حدا هاد السلسله غادي نزيدو 2 هي 3. نديرو سلسله، نخليو فراغ واحد ونديرو 3. نديرو سلسله، نخليو فراغ واحد ونخدمو 3. سلسله، نخليو هاد الفراغ ونخدمو 3 في الفراغ الموالي، ونستمرو هكا حتى نكملو السطر ديالنا. كملنا السطر ديالنا، نسدو بمنزلقه، هاد السطر دابا غادي نمشيو. دابا السطر الاول درنا تزايد ديال 2، السطر الثالث درنا 3 سلسله 3 سلسله سطر كامل. دابا غادي نديرو 4 سلسله 4 سلسله 4 سلسله. غادي نبداو هنايا في هاد الفراغ، ولكن خصنا نكملو هنايا بمنزلقه باش تجينا الخدمه مقاده. نزيدو منزلقه اخرى هنايا باش نقربوا لهاد الفراغ هذا، نزيدو منزلقه اخرى، دابا تقادينا مع هاد الفراغ. نطلعو بالسلسله ديال الارتفاع 3. خصنا دابا نديرو هنايا 4. عندنا سلسله كتشكل لنا عمود، نزيدو 3. كنديرو 2 سلسله 2 هي 4. سلسله الفراغ الموالي 4. 2 سلسله 2. سلسله الفراغ الموالي 2
سلسلة، جوج، الفراغ الموالي، جوج سلسلة، سلسلة، جوج أعمدة، هي 4. تنتمنى تكون استوعبتوا الفكرة. يعني بدينا بسلسلة دائرة مكونة من 5 سلسلات، عمرناها ب 12 عمود. فوق 12 عمود خدمنا سطر كله تزايد، فوق منه سطر كله 3 سلسلة 3 سلسلة. السطر الموالي خدمنا 4، كنديرو جوج سلسلات، سلسلة بيناتهم، جوج سلسلات، 4 في كل فراغ. يعني غتمشيو على هذا الشكل القياس اللي بغيتو ديال الخدمه ديالكم. بغيتو الدائره تكون صغيره، بغيتوها كبيره، بغيتوها متوسطه، ديما نفس الحساب. كديروا جوج سطر ديال جوج، سطر ديال 3، سطر ديال 4، تعاودوا ثاني سطر ديال جوج، سطر ديال 3، سطر ديال 4، وانتم غاديين قد ما خدمتوا قد ما كيعطيكم العرض ديال السبنيه ديالكم. كملنا السطر ديالنا، نجمعو بمنزلقة. دابا غادي نبداو غاديين بجوج سلسلة، جوج سلسلة، جوج سلسلة، جوج غادي نضربوها ما بين هاد الفراغ اللي في 4 الأعمدة، بيناتهم غنديرو سلسلة، سلسلة في الفراغ، سلسلة في الفراغ اللي بين هاد الجوج ديال 4 الأعمدة، تنكملو السطر ديالنا. لكن غادي نمشيو دابا بمنزلقة وحدة أخرى. سلسلة ديال الارتفاع 3، نزيدو وحدة هنايا، هي جوج سلسلة، نجيو بين هاد الربعة، هاد الفراغ اللي في هاد الربعة هذا نخدمو جوج سلسلة، نجيو لهاد الفراغ عاوتاني نخدمو جوج سلسلة، ما بين هاد 4 الأعمدة بيناتهم نديرو جوج سلسلة، الفراغ الموالي جوج سلسلة، ما بين هاد الجوج والجوج في هاد الفراغ جوج أعمدة، سلسلة، جوج في هاد الفراغ، سلسلة في هاد الفراغ هذا جوج سلسلة،
ونستمروا جوج سلسلة جوج سلسلة تنكملو السطر ديالنا. كملنا السطر ديالنا، نجمعو بمنزلقة. دابا كملنا السطر ديال جوج سلسلة جوج سلسلة. هو السطر باش بدينا في الاول درنا ديال جوج سلسلة، من وراه 3 سلسلة، موراه 4 سلسلة. بدينا من جديد جوج سلسلة، دابا 3 سلسلة. نطلعو 3 السلسلات ديال الارتفاع، نزيدو حداهم جوج هي 3، سلسلة 3، يعني كل فراغ 3 وبيناتهم سلسلة. كل فراغ 3 بيناتهم سلسلة. ثلاثة سلسلة، 3 سلسلة، 3 في الفراغ، سلسلة. نكملو السطر ديالنا كامل 3 سلسلة 3 سلسلة ونرجعو. كملنا السطر ديالنا. دابا غادي نزيدو السطر ديال 4. اذا غتمشيو على هذا الشكل هذا، جوج 3 4، سطر فيه جوج، سطر فيه 3، سطر فيه 4، القياس اللي بغيتو في السبنيه ديالكم. غادي نكتفي انا بهذا القدر، وغادي نوريكم الطريقه ديال التزيين باش غتخدموا هاد الشكل هذا. كيجي رائع. غادي نبدل اللون باش يبان لكم، ودائما مساله اللون ولا الشكل ديال الصوف ولا هادي ولا الحجم ديال العمل تيرجع لكم. انا كنعطيكم غير لا باز وانتم والذوق ديالكم. طلعوا ب3 ديال الارتفاع، وغادي نخدموا 6 الأعمدة، يعني 3 سلسلات ديال الارتفاع كتشكل عمود، غادي نزيدو 5 الأعمدة. عمود بلفة، راه حتى هو كاين الفيديو ديالو بالنسبه للاخوات المبتدئات، وانا اساسا راه الدروس ديالي كلها للاخوات المبتدئات. جوج 3، لاحظوا كنخدم على الخيط هذا. 4 5 6. دابا نقطع الخيط لان تثبتو، دابا ما نخافش منه. ما نقطعوش هذا باش كنخدمو، غنقطعو غير هاد الزوائد هادو ديال التيركوا وديال البلون كاسي اللي
نديرو ستة خمسة سلسلات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. نخليو في وحدة جوج ثلاثة ونضربها في الرابعة. وحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. ستة الأعمدة بلفة، خمسة سلسلة مكونة من 5 حلقات، ستة الأعمدة جوج ثلاثة أربعة خمسة. نخليو الفي الأولى والثانية والثالثة نضربو في الرابعة. ثلاثة أربعة خمسة ستة عاود تاني، 5 سلسلات، ثلاثة أربعة خمسة. نحسبو هاد الفي الأولى الثانية الثالثة نضربو في هاد الرابعة هادي. وحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. بقاو غادي على هاد الشكل، ستة الأعمدة بلفة، 5 سلسلة من 5 الحلقات، 6 سلسلة من 5، 6 سلسلة من 5، وبيناتهم كنخليو 3 ديال هاد لي في هادو كنضربو في الرابعة. كملنا هاد السطر هذا، غادي نجمعو بمنزلقة كالعادة. نزيد مازال منزلقة أخرى حتى النص ديال هادي. عندي 6 د الأعمدة، غادي نمشي بمنزلقة حتى الثالثة.
باش الخدمه تجي سيمتريك، ما تجيش عوجه. غادي في هذا الفراغ هذا غادي نخدمو 10 ديال الاعمده. غادي نطلع ب3، غادي نزيد المنزلقه هنا مازال باش تجي الخدمه مقاده مزيان. اذا عفوا هاد الاعمده كلهم نمشيو بمنزلقه باش تجينا هنايا 10 الاعمده مقاده، ما يجيش هنايا الديفو. نطلعو ب3 سلسلات ديال الارتفاع ونزيدو 9 هي 10. عشرة الأعمدة عندنا هنايا 6 الأعمدة. غادي نجيو للوسط هنايا، عندنا 3 غنجيو بيناتهم ونديرو غرزة حشو. نعاودو نجيو للفراغ الموالي نديرو 10 الأعمدة. جوج 3 4 5 6 7 8 9 10. نجيو لهاد 6 العمود بلفه الوسط ديالهم هنايا، يعني بين 3 و3، ونديرو غرزة حشو ونستمروا تنكملوا السطر ديالنا. كملنا السطر ديالنا دابا، سدينا بمنزلقه، غادي نزيد عاوتاني بمنزلقه، نزيد عاوتاني منزلقه اخرى باش نطلع فوق هذا العمود الاول ديال هاد 10 الاعمده. اذا شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نخليو هاد العمود الاول نخدمو 3 سلسلات، دابا غادي نخدمو 8 الاعمده ونخدمو فوق منهم غرزه بيكو. غرزه البيكو راه درتها لكم في تطبيق الكروشيه على الثوب، راه كاين في الفيديو ديالها. اذا غادي نخدمو عمود، نخدمو فوق منه 3 سلسلات،
غادي نجيو لهاد الفي اللي عندنا في التحت ديال 3 السلسلات. هي على شكل في، كنهزوها هكا ونجرو بالكروشي ونخرجوا الكروشي من وسط جوج العوينات. هي غرزة البيكو. نعاودها معكم. نخدمو عمود فوق منه 3 سلسلات ونجيو لهاد الفي اللي لتحت هنايا نسحبو الخيط ونجرو الكروشي من وسط جوج العوينات. نخدمو عمود فوق منه 3 سلسلات نجيو لهاد الفي هادي نسحبو الخيط ونعاودو نجرو الكروشي من بين جوج العوينات اللي بقاو في الكروشي. نستمر على نفس الطريقة. ثلاثة حلقات نجيو لهاد الفي هادي بلا ما الخيط على الكروشي، كنهزوهم هكا، كنهزو هاد الفي هادي في الكروشي وكنجرو الخيط وكنعاودو نجرو. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. العمود الثامن طلعو 3 سلسلات نهزو هاد الفي هادي نسحبو الخيط نعاودو نسحبو. ندوزو 12 العمود الاخرى مباشرة غادي ننقزو هاد العمود الاول وغادي نخدمو فوق العمود الثاني. ونستمر على نفس الطريقة تنكملو الدائرة ديالنا. كتجينا على هذا الشكل هذا. هذه القاعدة ديال الإبريق.
بغيتي تخدمي اليد ديال الابريق نفس الطريقه نفس الكيفيه. انت والحجم اللي بغيتها صغيره، بغيتها متوسطه، بغيتها كبيره، على حسب البراد. الطريقه باش كتجمعيها سهله، بلا ما تحتاجي تخدمي جوج وتجمعيهم وكتجي ثقيله شويه وكتاخذ الوقت. هاد لو سيركل اللي عندك هكا كتني على جوج، كتاخدي صديفات ولا شي ديكور ولا شي حاجه بحال هادو اللي درت انايا، جوج ديال الصديفات كتاخديهم من عند لو بوطونيي، راه كيتباعوا على الاشكال صافي، وكتجمعيهم كديرهم هنايا، وهنا كدير الريبون ولا الديكور اللي عجبك. هادي اليد ديال البراد، يعني خدمه وحده كتخرجي منها اشكال. هذا كتغطي به الصينيه، لان الصينيه المغربيه عندنا دائريه، كدير في الحجم ديال الصينيه. كديري هادي ديال البراد تحت من البراد، وكديري هادي اليد ديال البراد. خدميها بالكوردون، خدميها بالصوف انتي والذوق ديالك. كنتمنى نكون وصلت لكم داكشي اللي قدرت عليه، وكنشكركم على التعليقات ديالكم وعلى التواصل ديالكم الايجابي. وكنقرا التعاليق تعليق بتعليق، وكل تعليق كنعطيه وقته والقيمه ديالو. يلا في امان الله.